يا مساء الفل. تعالوا كده نعمل الحاجة اللي ما بيختلفش عليها اتنين، الرز بلبن. الأكلة السريعة اللي مش مكلفة، المغذية، العسل، الطعمة. أنا بعشقها جدا يعني. هي سهلة جدا، ما فيهاش أي تعقيدات، وممكن تكونوا شفتوها قبل كده، اللي هي بس حبة كام تاتش أو تركية بعملها بحيث يطلع مكرمش وطعمه تحفة زي المحلات بالظبط. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب كوباية رز وهنغليها في كوبايتين مية. عندنا 2 كيلو لبن، وعندنا كوباية سكر، وعندنا معلقتين نشا متدوبين في لبن. تمام. وكمان موجود معانا فانيليا. بصوا بقى، احنا دلوقتي الرز بنغليه على النار، يعني بنغليه مع المية على النار. تمام. انا هعمل ايه بقى؟ هضيف على اللبن اللي عندي باكو كريم جانتيه. اللبن يفضل اللبن يبقى اللي هو اللبن السايب علشان بيبقى فيه قشطة. تمام. لو مش عندكم لبن سايب زودوا قشطة معاه، معلقة قشطة كده هتفرق جدا في الطعم يا جماعة. وهيطلعوا كريمي كده وتحفة. كريم جانتيه كمان بيديله قوام وبيديله فليفر كده حلو قوي، مختلفة، ويعني بجد من الحاجات التريكات كده اللي بتفرق في الطعم قوي، بتخليه مختلف عن اي رز بلبن تاني. انا هنا فضيت باكو كريم جانتيه على اللبن بره وقلبته كل ده، والرز لسه بيستوي. انا هوريكم انا محتاجه الرز يبقى شكله ايه. فانا كده قلبت كريم جانتيه في اللبن كويس، يبقى ده اللبن معاه الفانيليا وكوبايه السكر بره، واللبن متدوب فيه نشا بره برضو جنبنا. كوبايه السكر دي ممكن تعملوها كوبايه ونص، ممكن تعملوها كوبايتين، بس كوبايه سكر هتبقى كفايه جدا على اللي انا بقوله ده، انا ما بحبوش مسكر. تمام. ادي الرز هنا خلاص شرب المية كلها، ابتدى يعجن معايا. هنزل عليه بقى باللبن بتاعي، وبعدين كوباية السكر، وبعدين اللي هقلبه تقليبة كده. وفي الاخر وهضيف بقى اللي هو الايه الكوباية اللي فيها حبة لبن متدوبين فيهم معلقتين نشا. بس دي الوصفة يا جماعة. امتى طيب نخلص الوصفة دي؟ يعني بصوا اهو. ده بقية اللبن، يعني هو اللبن طبعا الجاك اللي انتوا شايفينه ده كان بياخد لتر، فانا ده بقية اللبن. امتى تعرفوا انه خلص؟ خلص لما اللبن يغلي كده. خلاص تمام، الرز بلبن بتاعنا خلص. هتلاقوه بالقوام ده كده، هو لسه هيبرد بره. انزلوا بقى بيه وعبوه في الكوبايات بتاعتكم او الطواجن بتاعتكم. حطوا عليه ايه بقى؟ يعني انا من الناس اللي بحب احط عليه زبيب. تمام. بس في عندي في البيت ما حدش في ناس ما يعني ما في البيت ما بيحبوش بالزبيب. فانا بعمل حبة، هي طبعا الكمية دي بتكفي كتير جدا. فبعمل حبة بالزبيب وحبة من غير زبيب. ممكن تضيفي عليه جوز هند، ممكن تضيفي عليه مكسرات. فنني فنني وتفنني. بس انا دلوقتي فضيته اهو قدامكم، وعندي الزبيب اهو هحطه. وهوريكم شكله بقى في الكرمش، اشوفه هو مولع اهو. انا دلوقتي عندي بقى هجيب الزبيب كده احطه زي ما انا عايزه، زي ما قلت لكم ضيفوا زبيب، جوز هند، اي حاجه هتحلي طعم بجوز الهند بيبقى حلو جدا برضه. وبس، وهتسيبوه بقى يبرد خالص، وبعدين تدخلوه التلاجة لمدة يعني مش أقل من 6 ساعات عشان يمسك نفسه والوش يكرمش. بصوا بقى كرمشة الوش فظيع، تحفة. احلى الحاجات اللي بندوقها. عجبكم فيديو لايك وسبسكرايب، وشوفوني فيديوهات تانية. باي باي.